وخويا سمحوا لنا، والله الا سمحوا لنا في عذابكم بزاف. حتى واحد القناعة جاو عندي مساكن دابا عاد خرجوا. هانتا كتشوف اخويا الحالة، الله ياخذ فيهم الحق. هانتا كتشوف اخويا الحالة، الشكوى بهم سيدي ربي. راه كيبغى لي الله راني مريضه اخويا. ها انت اخويا، ها انت اخويا ال compte، ها كيقول لك انا حاله اخويا ال compte وعندي الفلوس. ها انت اخويا، ها هو اخويا ال compte. حرام عليهم والله تا حرام عليهم بالله. شنو بغاو عندي هاد الناس؟ فين بغاو يوصلوا؟ مع من كيتحاربوا؟ ها مع من كيتحاربوا؟ كيتحاربوا مع مرا، كيتحاربوا. فهمتوا؟ راني وليه، راني وليه. حشموا يا هاد الناس، حشموا. واش انا درت بنتي باش الناس يساعدوني عليها اخويا برطا؟ واش انا درت بنتي باش تعالج؟ ماشي اخويا باش الناس يبقاو يعايروني ويجوني تهديدات. علاش اخويا يجوني تهديدات اخويا؟ واش ماشي حشومه؟ ها اللي يقول لي انا نخسر لك وجهك، ها اللي غيقول لي انا نغتصب لك بنتك، ها اللي غيقول لي كل شنو كيقول. راه حشومه هادشي اخويا برطا، والله العظيم الا حتى حشومه. هادشي راه بزاف عليا، هادشي راه بزاف. نتوما كتشوفوا الحالة كي دايرة. واش هو كان كيعيط له تيقول لي دير ال audio الفلاني، خلي ال audio الفلاني، وانا تابعاه وما عارفاش المشكل. انا خوتاني ما قارياش وما عارفاش. حرام عليك كيفاش لعب لي هاد الدور هكايا اخويا. شنو عطيتيني نتا يا يوسف؟ شنو عطيتيني نتا والطلياني اللي كيهضروا كيحامي عليك؟ شنو عطيتيني نتوما؟ خلي المحسنين يساعدوا ابتسام. اش من المشكل انت عندك مع المحسنين؟ اعطيني شنو عطاوك المحسنين. واش جبتي لي 4 المليون تصورت بها وداوها وخلاو لي منها 100,000 ريال؟ راني الا ما نزيدت عليكم راكم راه غدا قدام الله نتحاسبوا. وحشومه عليكم. انا كنطلب من سيدنا، كنطلب من سيدنا، كنطلب من سيدنا يدخل في هذا الشيء. حيت انا فين ما كنهضر انا سمعتو مع يوسف كيقول لي صبري شد الوسام وغنبني لك وندير لك. انا غنشد الوسام وغندير لك mandat شهرين، انا غنشد الوسام وغادي ندير لك ونفعل لك ونترك لك. حشومه عليك، حشومه كتقول لي وخلي لي سميتو راه فلانه بغات audio، فلانه بغات هادي، فلانه بغات تسمعك، بغات تسمع صوتك، وانت كتسجل وتخبع وانت كتفرش ليا. لمن كتفرش؟ لمن؟ ولاني شوف يا نقول لك عرفتي واحد الحاجة، الشكوى الله، حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. وحاجه وحده نقولها لك، الله يرحم علي عبد العزيز الستاتي، امك مرا واختك مرا ومرتك مرا، وما تحاسبش مع المراة يا ولد المراة. وانا خويا برطال جاو صوروا معايا مو اختو هنايا وحطوا لي 4 مليون على الطبلة. فاش تصورت بها ودرت معاه ال live هزوا داك 3 المليون سداوها. انا كنقولها وكنعاودها، داو 3 المليون ونص، عطاوني منها 100,000 ريال. راه الله شهد عليا، راه الله شهد عليا 100,000 ريال. ومنين جا هو داها. فاش هضرت معاه قال لك غير صبري وانا غنشد الوسام وغنبني لك وغنعاونك وندير لك ونفعل لك ونترك لك. ها وفي الاخر انا تسميت انا ما مزياناش. حشومه عليكم، حشومه عليكم. كيفاش تقولوا الله؟ ما خفتوش؟ ها والسيد اللي كيقول لك هو راه عطاني 100,000 ريال، هو سميتو كيعرفو، داك السيد ما كيعرفوش. هذاك السيد فاش انا قلت واش كتعرف يوسف الزروالي، قال لي انا بحال هاد النوع كاع ما كنعرفهم. وهذا السيد هو اللي كيقول لك اللي تلاقاني في الهديم، في الساحة الهديم، كيشرح للناس وكيقول لهم في الساحة الهديم انا السيد كنعرفو صيفطتو لها. كتعرفوش نتايا، كتعرفوش. لو كنتي كتعرف هاد السيد وبالفعل جاي من جهتك غادي يقول لك خبر شنو دار الابتسام في هاد 3 ايام. وانتم خوتي باش تعرفوا هاد الشيء راه ما كاينش. هاد السيد بالفعل عطاني 100,000 ريال ولكن ما كيعرفوش هوايا. ها انتم شوفوا دار حفل الابتسام، الله يجازيه بخير، كنشكرو جزيل الشكر. ها انتم خوتي شوفوا شنو دار الابتسام، المدافه والعماريه والدقيقيه والجوق والقاعه. هو خويا يوسف حيت انت قلتي هاد السيد صاحبك، ولو لوكا كان صاحبك ما غيخباش لك هاد الخبر هذا. هاد الخبر السعيد اللي غيدير الابتسام كون راه وصلوا لك انت الاول، كون راه صيفط لك الفيديو ديال هاد الشيء هذا. ولكني قسما بالله ما كتعرف هذاك السيد. انا ما جاوليش الناس من جهتك، والناس ديالك ما عيطوليش، والناس ديالك ما عطاونيش. انا الناس شافوا ابتسام في شوف تيفي وشافوا في القناة الجزيرة العربية وتمايا فين عطاوني. ونزيدك حاجة اخرى، الفيديو اللي حطيته اليوم انت وداك الطالياني. هذاك الفيديو قديم وانتم درتوا له العناوين الجديده، ماشي حشومه عليكم؟ ها كتلعبوا يعني بوحده مسكينه عندها بنيه معاقه، وحسبي الله ونعم الوكيل فيكم. اللي كتقول لهم اخويا درت مشروع لولدي، ياك انت قلتي لي اختي العزيزة هكا، اختي العزيزة خلي لي فيديو وقولي انا درت مشروع لولدي 160 الف ريال، ها باش الناس يشجعوك وباش السيدة تفرح وباش الناس يعطيوك وباش الناس يمدولك وباش يعرفوك الناس راك ما كتضيعش فلوسك يعني غير في شي حاجة خاويه. ها وها انت خويا، ها انتما الناس. انا ولدي فاش كيخدم، ولدي مسكين كيهز الصنادق اللي قال لك ولدي انا دايرة له مشروع، ها هو عبد الصمد هاز مسكين، ها هو عبد الصمد. ها انتما خوتي، ها هو راه في وسط لاكريم. ها انتما واش بالله عليك اللي عنده مشروع غادي يدير هذا الشيء هذا؟ ها اللي عنده مشروع غيخدم هذا الشيء هذا، ماشي حشومه عليك؟ انا ولدي عنده مشروع. انا عرفتي يا خويا قسما بالله يا ريت لو كان ما دخلتيش فاش ديال الابتسام، وكنقولها وربي الشهاد عليا، لو كان غير ما دخلتيش في هذا المشكل د ابتسام. ابتسام راه بنت مكناس وما عمرك دقيتي في بابها وعرفتيها شتي ولا لا، حتى جاو الناس صوروها وتميتو ولاو جاو ثاني يعني قناة اخرى وصوروها وحطوها. هذا زيتيها انت وكتهضري عليها، كون هي ما هضرتيش عليها. وها واحد عرفتي دير ربي اعطيني الاتساع واعطيني التقار، وحسبي الله ونعم الوكيل فيكم، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم.